أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. وآل محمد. حديثنا اليوم حول الحكمة من خلق الجبال. فهناك آيات كثيرة تتحدث عن خلق الجبال، منها الآية الشريفة: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف نصبت. ومنها الآية الشريفة: ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. لكن قبل ذلك سنتحدث بشيء من الإيجاز حول مجمل الآيات التي تدعو الإنسان للتفكر في الخلق. فالآيات الكثيرة التي تدعو الإنسان للتفكر في الخلق وتدعو الإنسان إلى الكشف عن أسرار الطبيعة آيات كثيرة. قل سيروا في الأرض فانظروا. هناك دعوة إلى السير في الأرض والنظر، لكن هذا النظر نظر بصيرة. هو صحيح في البداية يكون بالحواس: قل سيروا في الأرض فانظروا. 4 آيات تقريبا تتحدث عن السير في الأرض: قل سيروا في الأرض فانظروا. وبعد أن ينظر الإنسان بهذه الحواس، بعد أن ينظر الإنسان بهذه الحواس بعينه، هناك نظر عقلي، هناك تدبر في هذا الخلق. وبعد أن يبذل الإنسان جهده في النظر، فإن الله سبحانه وتعالى سيوفقه للبصيرة. سنريهم آياتنا في الآفاق. يعني هناك دعوة للنظر. الله سبحانه وتعالى يقول لك: سر في الأرض، سيروا في الأرض فانظروا. ثم تقول الآية: سنريهم آياتنا في الآفاق. إذن الإنسان في سيره سيقع على آيات لله، علامات ودلائل على توحيده وعلى حكمته. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. هناك تفسيران في هذه الآية: حتى يتبين لهم أنه الحق. قسم من المفسرين يقولون حتى يتبين لهم أنه الحق يعني القرآن الكريم، حتى يتبين لهم أنه الضمير عائد على القرآن، أن القرآن حق. قسم آخر يقول لا، الآيات تتحدث وفي سياق التوحيد وحكمة الله، فحتى يتبين لهم أنه الحق يعني أن الله هو الحق. حتى يتبين لهم أنه الحق يعني الله هو الحق. فإذن الدعوة إلى استكشاف الطبيعة ليست فقط وفقط من أجل الحصول على أسرار الطبيعة أو الوقوف على أسرار الطبيعة، فإن الإنسان بذل جهدا كبيرا. العلماء بذلوا
جهوداً كبيرة في استكشاف أسرار الطبيعة، لكن قسم من هؤلاء لم يصلوا بعد ذلك إلى وجود الله ولا إلى توحيده ولا إلى أنه متقن وحكيم. فإذن الدعوة لاستكشاف الطبيعة حتى نصل بعد ذلك إلى الغاية من هذا الاستكشاف، وهو أنه الحق. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. الآن الفيزياء المعاصرة التي استكشفت وبحثت عن كثير من أسرار الطبيعة وصلت إلى معلومات جداً خطيرة ومهمة. هذا الكلام الذي نقوله الآن نحن لا نريد أن نقول بأنه هذا ذكر في القرآن، هذه المعلومات الفيزيائية أو هذا الحديث عن الفيزياء هو موجود في القرآن. لا، القرآن يدعوك إلى البحث عن أسرار الطبيعة. أنت أيها الإنسان ابحث عن أسرار الطبيعة. لا يقول لك القرآن أنني أتضمن هذه المعلومات. القرآن مو كتاب فيزياء ولا هو كتاب كيمياء، وإنما يدعوك إلى استكشاف الطبيعة. سنريهم آياتنا في الآفاق وقل سيروا في الأرض وغير ذلك. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. كل هذا الذي في الكون هو مسخر لك أيها الإنسان. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إذن هذا التسخير، تسخير السماوات والأرض، من أجل أن تنظر من خلق هذا الكون ومن صنعه ومن أحكم صنعه. الفيزياء المعاصرة اليوم وإلى ما قبل تقريباً 20 سنة ظهرت بمعلومات جداً خطيرة حول أساس تكون المادة. يعني إحنا الآن نعرف اللغة العربية تتكون من حروف، صحيح ولا لا؟ تريد تكون كلمة تكونها من حروف. في شيء أصغر من الحرف؟ إذن الكلام مكون من هذه الحروف. النظرة السابقة كانت للذرات، إن الكون عبارة عن ذرات. يعني أي جسم أمامك الآن عندما تجزئه تصل إلى شيء يسمى الذرة. لكن هذه الذرة سابقا كان ينظر إليها على أنها مثل الحرف، يعني ما في شيء بعد أصغر منها. أصغر شيء هي الذرة، كما أن الكلام يتكون من حروف وما في أصغر من الحرف. كان ينظر إلى الذرة هكذا. لكن الآن وجدوا أن هذه الذرة كانت مثلا الفكرة أنها تتكون من نواة وإلكترونات وبروتونات ونيوترونات، 3 أشياء. وجدوا بعد ذلك أن هذه الأشياء الصغيرة في الذرة هي أيضا تتجزأ، وهناك شيء أصغر منها. يعني داخل البروتون مثلا هذا الصغير داخل أيضا شيء أصغر منه، أطلقوا عليه الكواركات، كوارك أو الكواركات أصغر. كل مثلا بروتون داخله أيضا أشياء صغيرة كواركات هكذا. داخل هذه أيضا الكواركات وجدوا أنها أيضا تتكون من أشياء أصغر. القوى الآن في الطبيعة قالوا أيضا أن القوى في الطبيعة 4 قوى في الطبيعة تتحكم فيها. القوى الأولى هي عبارة عن الجاذبية. كلنا نعرف الجاذبية، ظاهرة الكل يعرفها. الجاذبية، الأشياء تسقط إلى الأرض.
هناك قوة ثانية هي الكهرومغناطيسية. الكهرومغناطيسية، وهذه أيضا نعرف عنها. إذا واحد مثلا خلع ملابسه الشتوية الآن، تصير عنده مثلا كهرباء، هذه أيضا قوة معروفة. في عندنا قوة ثالثة يقال لها القوة النووية القوية، وعندنا رابعة القوة النووية الضعيفة. 4 قوى: جاذبية، مغناطيسية، قوة نووية كبيرة أو قوية، قوة نووية ضعيفة. طبعا الآن أنا ليش أجيب هذا الكلام ولماذا؟ يعني إحنا نريد نوصل إلى شيء، بأن هذه أسرار الطبيعة التي دعا القرآن للبحث عنها، الآن وصل العلم ووصل الفيزيائيون إلى شيء يبين أن هذه الطبيعة مبنية بنظام دقيق جدا جدا. يعني هناك حكيم يقف وراء هذا الكون. هذه القوى الطبيعية أو هذه القوى ال4 ما علاقتها بموضوعنا أو علاقتها بالجبال؟ هذه القوى ال4، الجاذبية أضعف هذه القوى، مع أنها معروفة عندنا، الجاذبية نعرفها، لكنها أضعف من الكهرومغناطيسية. الكهرومغناطيسية يقول هؤلاء الفيزيائيون 100 مرة ضعف الجاذبية، 100 مرة ضعف الجاذبية، مع أنها الجاذبية نشوفها أمامنا واضحة. أما القوة النووية هذه بعد الكبيرة، لأن قوة نووية 2، هذه بعد أضعاف بالنسبة للقوة الكهرومغناطيسية. القوة النووية الضعيفة مسؤولة زي ما يقولوا الآن عن التحليل الإشعاعي، مثلا اللي يكون في اليورانيوم وغيره. الآن الكون مبني على أجرام سماوية، وهذه الأرض التي نعيش عليها. الشمس أكبر من الأرض بمرات، صحيح لو لا؟ الأجسام الكبيرة تجتذب إليها الأجسام الصغيرة. يعني إحنا الكرة الأرضية واقعة تحت جاذبية من؟ الشمس، لأنها كبيرة جدا. الجسم الكبير يجذب الصغير. تكون الأرض وداخل الأرض عبارة عن كتلة نارية. الأرض هذه التي نعيش عليها الآن داخلها ما هو؟ عبارة عن كتلة نارية محاطة بكتلة صلبة التي هي عبارة عن الجبال. الجبال ليست فقط عبارة عن هذا الذي نراه مثلث مثلا هكذا على سطح الأرض، لا. يقول العلماء بأن الجبال كما أن هناك مثلا قسم ظاهر منها، هناك قسم مماثل لها تحت الأرض. مثلا أنت لو تصورت الإهرامات الآن، الإهرامات هذا الهرم كما تراه الآن، لكن تحت الأرض هرم مثله. الجبال هكذا، الجبال مو موجودة على سطح الأرض كأنها مثلا مجرد جسم موجود على سطح الأرض، لا، في عمق الأرض لها جذور ولها امتداد وجبل مماثل لها. وهذه الجبال لها عروق متصلة ببعضها. يعني بمعنى آخر أن الكرة الأرضية محاطة بكتلة صلبة هي عبارة عن الجبال المخفية. زين، إذا كانت الشمس تجتذب الأرض، هو جاذبية موجودة، زين، وما هي وظيفة المغناطيسية؟ المغناطيسية تفرق، والآن أنت تلاحظ أنه الأشياء تنفر بالمغناطيس. وإذا كانت القوة المغناطيسية
أكبر مثلا من الجاذبية بمرات. يفترض أن هذه الأرض تتفجر وتنفلت بسبب قوة المغناطيسية، لأنها أقوى من الجاذبية. ما الذي يمنع مثلا أن الذي يكون في باطن الأرض لا يتناثر ولا ينفجر، أو أن هذه الجبال نفسها بقوة الكهرومغناطيسية ليش ما تنفجر؟ ليش ما تبتعد عن بعضها ذرات مثلا هذه الجبال؟ تأتي القوة النووية التي هي وظيفتها تجميع الذرات إلى بعضها. يعني أنت الآن لو تصورت أن القوة الكهرومغناطيسية تريد تنفر الأشياء وتبعدها عن بعضها، تأتي قوة ثالثة، هذه القوة النووية وظيفتها أن تلصق الكوركات هذه الصغيرة اللي ذكروها الآن الفيزيائيين، الكوركات اللي داخل البروتونات، وظيفتها تجمع وتجمع الذرات والبروتونات إلى بعضها. يعني قوة تغلب قوة، فيبقى أو تبقى المادة متماسكة ببركة القوة النووية. لو أن الأرض ابتعدت قليلاً عن الشمس، يعني قلت الجاذبية، والآن الشمس هي التي تجتذب الأرض إليها، لو أنها مثلاً ابتعدت عن الشمس قليلاً لحدث مثلاً انفلات لهذه الأرض. اقتربت قليلاً من الشمس، ما الذي سيحدث؟ أنها ستتحد مع الشمس ونصبح نحن جزءاً من هذه الشمس. إذن وظيفة هذه الجبال حفظ هذا الكيان، كيان الأرض وما بداخلها من هذه السوائل المائعة وهذه الكرة النارية بدقة عالية جدا. لا إذا اقتربت سنبقى، ولا إذا ابتعدت سنبقى. إذن الآيات الشريفة التي سنتلوها على مسامعكم الآن بما يسع له الوقت بعد هذه المقدمة حول النظريات الفيزيائية الحديثة، سنجد أن الجبال هي فعلا أداة لتوازن الأرض كما قالت الآيات الشريفة: ألم نجعل الأرض مهادا ساكنة. الأرض ساكنة مثل المهد، مع أنها متحركة ومع أنها واقعة تحت مثلا قوة جاذبة وقوة منفرة كهرومغناطيسية، لكن الأرض ساكنة. نحن الآن ننام براحة كالمهد عليها. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. قسم من المفسرين يقول فعلا أن البراكين التي تخرج وتكون الجبال شكلها كشكل الوتد. ما هو الوتد؟ الوتد مو مسمار عادي، له شكل، يعني يكون مسمار كبير وأيضا مسطح حتى تضرب أنت مثلا بمطرقة حتى يثبت الأوتاد، يثبت مثلا حبال الخيمة. صحيح ولا لا؟ زين. فالبراكين التي تخرج إلى جانب الجبال يصبح شكلها شكل وتد دائري مثلا أو بهذه الطريقة، وكأنه ينفس عن الأرض من جهة ويكون أيضا جبلا إلى جانب هذه الجبال، فيصبح بعد ذلك هذا الصلب أو هذا المادة التي أصبحت صلبة، هذا هو رقم في الأرقام الكثيرة التي تشكل
توازن الأرض. يعني هذه البراكين تنفست في مكان أو في جهة بحكمة ولغرض، بحيث تبقى الأرض هكذا متوازنة وأنها مهد للإنسان. الجبال أيضا هي عبارة عن مدخرات ومخازن للمياه. الآن نحن لو نظرنا إلى الأنهار، من أين تأتي الأنهار؟ الأنهار الكبيرة في العالم تأتي من مرتفعات جبلية، إما لأن مثلا الجليد يذوب فتصبح بعد ذلك ماذا؟ أنهار، أو أن هناك ينابيع موجودة في الجبال. فإذا الجبال هي عبارة عن ماذا؟ مخازن للمياه. لاحظوا عندنا آيات كثيرة تربط بين الجبال وبين الأنهار. قوله تعالى: وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. يعني الأنهار ما علاقتها بالجبال. لاحظوا: وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا. الرعد 3. هذه آية أخرى: وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. يعني ربط بين الجبال والأنهار والمياه، لأن الأنهار إما أن تكون جليد فوق الجبل ذاب، أو هي عبارة عن ينابيع في الجبال. الآية 3: أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي. فدائما كلمة رواسي يعني الجبال تأتي مقترنة بماذا؟ بالأنهار. أيضا من الحكم أن الجبال هي عبارة عن مصدات للإنسان. يعني أنتم الآن تلاحظوا المدن مبنية غالبا في أعماق جبال، يعني تحيطها الجبال، كأن هذه الجبال مصدات للإنسان عن العواصف وعن الرياح القوية، وأيضا عن السيول. لو أن الكرة الأرضية كلها مسطحة، يعني كلها شكل واحد، فإذا الرياح مثلا التي تكون قوية ستؤذي الإنسان. السيول لا يجد له مكان يأوي إليه. فالجبال أيضا من الحكم متعلقة بخلقها أنها تكون مصدات، وأيضا تكون ماذا؟ مانع عن السيول. وأيضا هذه الجبال بعد أن خلقها الله سبحانه وتعالى هكذا مثلا أوتاد للأرض ومصدات عن الرياح وعن السيول، لكنها لم تمنع الإنسان من التواصل. يعني ما أصبحت عائق عن التواصل. يعني البشر أيضا مع أنها مصدات وأنها مثلا مخازن للمياه وكذا، لكن مع هذا يستطيع البشر أن ماذا؟ يتخذ سبيلا بينها. ولذلك الآيات ماذا قالت؟ وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا، أن هناك فيها طرق. فجاج يعني ماذا؟ طرق. سبلا، سبيل يعني سبيل. ما هو السبيل؟ طريق. يعني أن الله سبحانه وتعالى جعل هذه الجبال مصدات وأنها مثلا تمنع من السيول، مع هذا جعل فيها طرق. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. الهداية قد تطلق على الهداية إلى الله وإلى الدين، وقد تطلق على بمعنى المسافر حتى يهتدي، فالمعنيين صحيحين.
زين. لاحظوا الآية الشريفة التي تقول ومن الجبال جدد جدد. جدد جمع جدة مثل غدة. نحن نسمع بهذا الكلام على غير الجادة. جادة يعني ما هو؟ طريق. زين. ومن الجبال جدد بيض. داخل الجبل أحيانا يكون هناك لون أبيض، مثلا صخور بيضاء، وحمر، وأحيانا هذا الجبل يكون ماذا؟ فيه صخور حمراء، مختلف ألوانها، وغرابيب سود، أسود غامقة مثلا شديدة السواد. طيب ليش الله خلق الجبال بهذه الألوان؟ لأنه كانت الجبال كلها لون واحد تشابه الخلق علينا، متشابه البقر. يعني بمعنى آخر غرابيب يعني لونها مثل الغراب، أسود داكن. لأن الإنسان يريد يوصل إلى مدينة أخرى، إذا كانت الجبال كلها زي بعض يضيع الطريق. فإذا لما اختلفت ألوان الجبال كان الهدف من اختلاف ألوان الجبال ماذا؟ حتى احنا نعرف طريقنا وين نوصل. لأن إذا كانت الجبال كلها مثل بعض ألوانها يعني لن نصل إلى طريقنا. نختم الحديث بهذه الآية أن الجبال أيضا بعد أن تكون الماء العذب من الجبال، يعني من قمم الجبال أو من باطن الجبل، أين يصب الماء؟ في البحر. نعم. الآن لاحظوا الآية الشريفة تقول وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. الماء هذا اللي يجي من الجبل وين يروح؟ البحر، لكنه ماء عذب فلا يختلط. يعني الآن موجودة مثلا ينابيع في وسط البحار أو في أطرافها، هذه المياه عذبة. من أين جاءت؟ نزلت من الجبال، أصبحت أنهارا ذهبت إلى البحر. وجعل بين البحرين حاجزا، هذا ماء عذب فرات، وهذا ملح أجاج. أإله مع الله؟ في النهاية أسرار الطبيعة حتى توصلك إلى هذه الفكرة، أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.